السلام عليكم، مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم اخوكم استاذ مسوي، ورجعت لكم فيديو جديد. اصدقائي قبل نبدا بهذا الفيديو انا نقول صراحه حط لايك واشترك بالقناه اذا كان اول مره تدخل قناتي، يفعل جرس التنبيهات حتى يصلكم كل فيديو جديد على القناه. طبعا يا اخوان كلكم اكيد عم تتساءلوا ليش مستهدف قاطع عنكم هاي المده، صار له سنه كامله قاطع عليكم وما قاعد انزل اي فيديو. كل هذه المواضيع رح تعرفوها بهذا الفيديو. طبعا في شيء مهم، موضوع مهم رح اخذ رايكم فيه ورح نحكي فيه هسه حاليا. تمام. طبعا يا اخوان هاي السنه انا نزلت لكم فيديوهين او ثلاثه، هذول ما بيعتبروا فيديوهات لانه صراحه فعلا ما كان لي اي قدره اني اصور اي فيديو. القصه باختصار يا شباب، انا ليش كنت ساحب عليكم؟ الموضوع هو يا شباب انه انا كنت عايش في تركيا، ظليت تقريبا شيء 8 سنوات عايش في تركيا، واخر فتره صار في كثير تدقيق على السوريين وصاروا يرحلوا السوريين وصار في مشاكل كثير يا اخوان. فاخذت قرار الهجره اني هي اطلع على اوروبا، اسافر على المانيا. تمام. وسافرت يا اخوان. انا كنت متوقع اول ما اطلع على المانيا، اول ما اوصل المانيا خلاص ببيع البي سي اللي عندي هناك وفورا باخذ بيتي هنا وبشتري بي سي وبرجع وبكمل مسيرتي في اليوتيوب مثل ما كنت. طبعا يا شباب القصه باختصار انه انا وصلت لالمانيا. اول ما وصلت المانيا رحت سلمت حالي في الكم رحت سلمت حالي في الكم. سوء الحظ انه حظي كان بشع يا اخوان، انه طولت المحاكم، طولت معي لما ما عملت اول الاجراءات. لانه اول ما تجي يا اخوان اجراءات المانيا اللي هي بدك تعمل اول شيء محاكم لحتى يعرفوا عنك انت شو وليش جاي على المانيا وشو السبب اللي خلاك توصل لهون. وهذا يعني اول ما توصل المانيا رح تعمل محكمتين وبعدين رح تجيك الاقامه ورح تجيك الجنسيه وهيك وعلى هيك ومثله. فيا اخوان لسوء الحظ انا حظي كان من ابشع حظوظ العالم يا اخوان. المحاكم طولوا معي تقريبا شي 3 4 شهور لما سويتهم، واللي كنت عايش في كم يا اخوان وما في لا مصاري وما في لا اي شيء، وما في اي قدره على اي شيء، ما في غير تاكل اكلك وشربك، وبيعطوك راتب في الشهر 100 يورو. ف 100 يورو ما بتعمل لك اي شيء هنا، حق باكيت الدخان اللي بتشتريها حق 10 يورو 15 يورو. فيا اخوان انا سويت المحاكم وحاليا الحمد لله واخذت الاقامه لسه ما اخذتها صراحه، بصمت عليها، ولكن لسه في عندي شهر لحتى استلم الاقامه الالمانيه. تمام. بعد ما اخذ الاقامه فيني اروح وين ما بدي، فيني اجي وين ما بدي، فيني اطلع على بيت، فيني. بس حاليا بوقت الحالي انا عايش في مجمع، واللي هو المجمع هين بيقولوا عنه اسمه هايم. الهايم هذا يا اخوان ما فيك تدخل اي شيء من برا عليه، لانه البواب مفتحه يا اخوان. يعني اي حدا ممكن يفوت على غرفتك يعني وانت بارك فيها، او تكون خارجها اي حدا ممكن يفوت على غرفتك وياخذ لك اغراضك. فالمعدات اللي راح تجيبها راح تكون غاليه كثير، فاذا سرق شيء منهم واذا راح شيء منهم ما حدا مسؤول عن هذا الشيء. وحتى ما في لا كاميرات لانه هو صاير مجمع وكله اللاجئين موجودين فيها. المغتربين طبعا كانوا اتراك ولا سوريين ولا من اي دوله كانت. تمام. في مليان عالم يا اخوان وما فيك تتهم اي حدا اذا هذا اخذ لك اغراضك. فلهيك انا مش قادر اني اجيب اغراض واصير اصور على اليوتيوب. وهسه انا قاطع تقريبا مسافه 4 كيلومتر من البيت، جاي على الغابه لحتى اصور فيديو، لحتى اخذ راحتي في التصوير، لانه بالبيت ما فيك تاخذ راحتك في التصوير. اوكي. فهذا كان السبب القطع عنكم، وهذا كان السبب اللي ساحب عليكم وما قاعد انزل لكم اي فيديو. بس ان شاء الله راح ارجع لكم رجعه قويه. نروح للموضوع الاهم يا اخوان، واللي هي قناه الحمصي الله يرحمه. انتم كلكم عارفين انه الحمصي مات من 3 شهور او 4 شهور، توفى الله يرحمه ويجعل مثواه الجنه يا رب. ادعوا له بالرحمه بالتعليقات. اللي فكرت فيه يا اخوان اللي هي راح اخذ قناه الحمصي وراح اخذ حسابه الانستغرام والتيك توك وراح اصير اشتغل عليهم. وهذا الموضوع اللي لازم اخذ رايكم فيه. طبعا حكيت مع اخوه اتفقنا على سعرهم واتفقنا على كل شيء، ما باقي غير انه اخذ رايكم وتكتبوا لي تحت بالتعليقات هل بدكم ناخذ القناه ونشتغل عليها ولا نتركها هيك واقفه. انا مش عارف صراحه. انا من جهتي حابب اني اخذها واشتغل عليها، لانه حرام القناه والتيك توك والانستغرام وصلوا لهذا المستوى ويوقفوا، لانه اذا ظلوا واقفين راح يتدمروا دمار شامل وراح يوقفوا خالص. تمام. وما في اي حدا ممكن، حدا من عيلته عيله الحمصي الله يرحمه، انه بيشتغل عليها. تمام. ولذلك انا راح اخذ القناه راح اشتريها منه وراح نصير نشتغل عليها باذن الله تعالى. فانا حبيت اخذ رايكم بهذا الموضوع، انه راح تصيروا توقفوا معي وتشتغلوا معي فيها وراح تصيروا متابعين هالقناه وما راح تتركوها يعني، ولا لا. اذا ما بدكم هذا الشيء فانا راح الغي الفكره خالص نهائيا. فانا بدي رايكم، بدي تكتبوا لي كلام من قلبكم يا اخوان، بدك تكتبوا لي بكل صدق وبكل محبه يا اخوان. راح تكونوا معي بهذيك القناه وراح نصير نشتغل عليها والانستغرام والتيك توك، ولا لا. انا بدي كلام من جوا القلب يا اخوان، لانه انا صراحه راح ادفع مبلغ كبير بهذه القناه والتيك توك والانستغرام. اوكي. فبس هذا كان الموضوع بكل اختصار يا اخوان. ما حبيت اطول عليكم كثير عشان ما تملوا، لانه الفيديو كله عباره عن حكي ما فيه اي محتوى. فانا حبيت اخذ رايكم وتكتبوا لي تحت بالتعليقات هل اذا بدكم ناخذ القناه ونصير ننزل عليها فيديوهات او لا. تمام. فبس هذه كان القصة بكل اختصار، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي، والى اللقاء. باي باي.